ما لي أراك من الوبا مفتونا، وتكاد رعبا أن تجن جنونا. إن كان موتك لا محالة آتيا، فلما تخاف الموت من كورونا؟ قد مات بالطاعون قوم قبلنا، ما بال من لم يدرك الطاعون؟ من لم يمت بالطعن مات بغيره، فالموت حق والورى فانون. إن الذي كتب البقاء لنفسه، كتب الفناء على الورى قانونا. لو كان ذخرك صالحا ما خفته، لكن حملت من الذنوب ديونا. الله أنذر بالوباء عباده، الله حرك بالبلاء سكونا. سبحان من ينجي العباد بفضله، ويقر منهم أنفسا وعيونا. اعمل لنفسك قبل موتك صالحا، فالمتقون له هم الناجون.